اهلا حبيباتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. المهم هادو مقتطفات من الفيديو ديال اليوم، خليكم معايا وغادي نبدا معكم باول حاجه. اليوم جيت للدار، غادي غتبان لكم الكوزينة مختلفه، هنا كاين عند والديا. درت les crêpes، غادي نشارك معكم هاد الوصفة اللي كتجي زويونه وخفيفه، فيها جوج بيضات. درت كنسم هما البنات، انا ديما بالليمون كيجوني زوين، وكندير la vanille حتى هو، والحلاوه على حساب، لا بغيتو يكونوا حلوين ديروا 3 المعالق، انا هنا درت غير جوج، ونص يترو ديال الحليب. وبالنسبة ممكن ديروا الزبدة ولا الزيت، انا كندير غير الزيت، 3 ديال المعالق كبار هكا باش ما كيتلصقوش وكيتحمروا كيجيو زوينين. البنات هاد الوصفة هذه هي المعتمدة عندي، كتجي زوينة وخفيفة وفي نفس الوقت عاطي فيهم داك le goût ديال الليمون غزال. صافي كندير فيهم جوج كيسان ديال ال force، دقيق force. المهم نتوما كنديرها على مقيله ديال ما كتلصقش طيفال، وكنخليها حتى كتبان ليا صافي شدات في راسها وكنقلبها. هانتوما كنبقى كنقلب فيهم هكا حتى كيتحمروا. بالنسبة للعافيه البنات ما تكونش مجهده باش ما تحرقش، طيب على خاطرها. المهم العافية تكون شوية هكا بين وبين. والبنات صافي هنا غادي نديرهم ب la sauce ديال الليمون، كتجي غزاله البنات، ولا ممكن ديروا غير نوتيلا. المهم انا la sauce ديال الليمون راه فيها غير الليمون والنشا والسكر، كتخلطوهم صافي وكدهنوا بهم les crêpes من الوسط، ورشيت عليهم بحال هكاك من الفوق. صافي هنا دزت وجدت العصير الفطور، ودرت هاد القطبان هكا كانوا مشرملين حتى هما، درتهم في نشويوهم صافي. وبديت تنحط هنا الطبيله ديال الفطور ديالنا، هادشي اللي كاين الحمد لله الله يخلف. وهذا هو الفطور ديالنا بالنسبة لليوم. مهم شوية ديال les crêpes، la dinde وعصير وحريره، مهم هادشي اللي كاين. وشوية ديال la sauce هادي درتها بمطيشه والبصله حريف والربيع. وعندي هنا هاد les chaussons هادو معمرين، وحدين فيهم فرماج وحدين فيهم الكفتة وفلفله. المهم صافي هنا البنات انا ساليت. شكون اللي بحالي كتفطر كترخى؟ طلعت هنا كنتبرد في السطح، ودايره هاد الزعلوله هكا في السطح كنتبرد فيها. صافي البنات هذه هي دارنا. المهم انا كندرت لكم اليوم vlog من دارنا، بدلت لكم الدار ديالي. صافي طلعت كنتبرد ترخيت صراحه. وكنا هنايا درنا واحد القصريه ديال الكسكس العشاء. بدات حنا هنا ضروري عندنا العشاء، الا درنا سميتو كنديرو الطاجين، ضروري عندنا الطاجين في العشاء، ما يحيدوش ليك الطبيب. صافي هنايا غادي نتعشاو ان شاء الله، بصحتكم البنات وبصحتنا ومشاهيتكم. صافي هنا البنات الغد ليه ما بقيت صورت معكم والو البارح، انا كندير لكم دابا في المونتاج. المهم نخرجكم تدوروا معايا ونجمع معكم شوية. صافي البارح ما بقيت صورت معكم حتى شي حاجة، داكشي اللي درت. وهنايا خرجت، كان عند الوالدة كان عندها rendez-vous ديال الطبيب، مشينا ساعة لقينا الطبيبة باقي معطلة. صافي وليت خرجت انا وياها، ضربت واحد الطويره هكا واحد الجو. عرفتي دابا هنا يلاه 9:30 ديال الصباح، الجو بارد عندنا، صباح الجو بارد، وواحد الشميشه حتى هي باردة صراحة. دوك الايامات دازو سخان، ولكن قالوا ان شاء الله غتكون الشتا الله يجيبها. صافي البنات هادشي اللي كاين. غنضرب واحد الطويره، غادي نمشي للمزار، غادي نمشي نضرب فيه واحد الطويره بما تلحق عندي rendez-vous ديال الطبيب مع 11:30 تقريبا، عاد غادي نعاود نرجع عندها، يعني باقي ليا تقريبا شي ساعتين. المهم غادي نمشي نتلف الوقت، ديك الجلسة في ال cabinet كتبقاي تسناي متى تجيك الوقيته ديال الطبيب، كيجيني النعاس والله يا البنات الا كيجيني النعاس، واخا نكون شبعانه نعاس غير كنمشي كنبقى جالسة وثقيل وكنبقى نشوف في الناس كنترخى وكيجيني النعاس. صافي وانا نقول علاش غنبقى جالسة ساعتين بزاف، غادي نعيا بالجلوس، اللهم نخرج نضرب واحد الدويره بحال هكا وصافي ونصور معكم هكا تشوفوا مراكش مع الصباح، تشوفوها مع الصباح. سمحوا لي البنات، تشوفوها قلت لكم مع الصباح، تضربوا دويره هكا. صراحة الدنيا كتكون خاوية هاد الوقيته، صافي الناس اللي بغى يمشي لخدمته راه مشى ليها، كتكون الطريق هاد الوقيته خاوية. صافي هانتوما معايا شوفوا الطبيعة، ومازال كون كانت الشتا غادي يكون منظر اخر. ايوا حبيباتي هذا هادشي اللي كاين. المهم غادي نبارطاجي معكم داكشي اللي المهم نصور لكم لقطات صراحة، حيت كندير شحال من حاجة في نهاري ولكن ما كنصورش لكم كلشي. المهم كنصور لكم غير الحاجة الايجابية وحاجه ديال الحماس. صافي البنات. ومهم غادي البارح كما قلت لكم هذوك شديت معكم غير اللقطات ديال les crêpes وديال، يعني ما بقيتش معكم شاده التليفون. العشية كامله. وهنايا تاني ان شاء الله غادي نمشي منين نخرج من عند الطبيب، تاني غادي ن partager معكم شنو غادي ندير ان شاء الله. ايوا حبيباتي، هادشي اللي كاين. هنا البنات غادي ندخل للدار، وكانت عندي هاد الحشوه ديال الكروفيت مع تقاداو ليا البريوات، غادي نعمرهم. ديما كنصاوبهم لماما هكا في ال congélateur، غير كتجبدهم هكا، كنديروهم ندهنوهم في الفران وكيتحمروا. صافي البنات، رجعت لداري. هنا رجعت لداري، غتبان لكم كوزينتي تاني. رجعت لداري، دازت تقديت. البنات راه ما كن partager ش معكم كلشي، يعني صورت لكم غير اللقطات. هنا دابا راه دازت تقديت حيت تقادت ليا السخره في الدار. المهم خديت شي لعيبات خاصيني، صافي هادشي اللي كاين. مشيت خديت هذاك الجبن، خديت هاد la sauce soja، خديت هادي غير من بيم بنات، دزت غير البيم خديت منها هاد la sauce soja، ودزت خديت نص بلاطو ديال البيض، خديت شوية ديال ال dessert، شوية ديال الخضرة والكفته. البنات الخضره شاعله، عرفتي السوق العافية شاعله فيه. المهم صافي، ولقيت بيم دايرين فيه des promotions، خديت هذا الحليب هذا ديال دوست ديال بيم، ديما تناخذو الا مشيت ليه، وخديت هذاك الاخر ديال البان حتى هو زوين. البنات ما بقيتش كنحمل هذاك الحليب ديال هذاك العادي ديال اللي كيتباع، داك العادي راه كناخذو غير الا بغيت نعمر به شي حاجة ولا شي sauce béchamel، اما الشريب هذا هو اللي كيبان ليا فيه المذاق ديال الحليب. صافي خديت هاد ال thon هذا، كنصحكم بهاد la marque، راه جربت معكم كما شفتوا في التقديات ديالي، ديما تنجرب les marques، ولكن هذا هو الوحيد، هو واحد كارل، واخا الثمن ديالهم زايد زايد، ولكن كتلقاي فيه الطروفه ديال ال thon، اما الاخرين راه غير الزيت وتفرتيت، يعني عند رخصو تخلي رخصو، اللهم تزيدي شوية وتاخدي بعدا هذا كيتسمى بعدا thon. المهم عندكم هاد la marque هادي وهذاك ديال كارل، هاد الجوج هما الوحيدين. المهم انا راه جربت ماريو، جربت ايزابيل، جربت كلشي، كاع les marques جربتهم، هاد الجوج هما اللي عجبوني. صافي خديت هاد الحليب هذا حتى هو ديال الالبان حتى هو. المهم خديت هذا وهذا، المهم تقريبا نفس الثمن، زي ما كاينش بيناتهم شي فرق. المهم ارخص حليب معقم وسميتو هو هذاك ديال بيم. والبنات غنوريكم شنو خديت في بيم. لقيت دايرين promotion البنات، صراحة هو كل بيم اشنو كتلقاي فيه. المهم هذا اللي حدانا اللي كان مولفه كنمشي ليه، هادشي اللي لقيت فيه هاد المره. خديت فيه هاد الجيل ديال الوجه، gel nettoyant. المهم هو جيل و gommage في نفس الوقت، يعني كي ممكن تستعمليه يوميا، ديال vitamine C. المهم لقيتو بنص الثمن، خديتو لقيتو ب 24 درهم، هو في كارفور ومجرد راه تيبيعوه ب 47 درهم. المهم لقيتو بنص الثمن، كما قلت لكم تقادى لي هذاك الاخر وليت خديت هذا. صافي وشوفوا هذه اللي خديت شنو غتكون. عجباتني البنات كي شفتها، صافي وانا ناخذها. جاب الله بقى ليا مازال الصرف من التقضيه، وانا نقول والله حتى ناخذها، خفت لا نمشي وما نلقاهاش، وبقى فيها غير هاد ال doré. كاين داك l'argenté موجود عطاه الله، ولكن انا حمقني هاد ال doré، كتحمقني اي حاجة في ال doré كتعجبني، كتجيني هماويه وكتعطي العين. صافي هادو ثلاثة ديال المرايات هكا راهم séparés، يعني مفارقين، غادي نشوف فين غنديرهم وكي غادي نديرهم. المهم عطيوني، قولوا لي البنات الاقتراح ديالكم فين نديرهم، واش بيت النعاس ولا ال couloir ولا الصالون. المهم انا بالنسبة للصالون غادي يجيو صغيورين فيه، ما بانش ليا في الصالون. المهم تتخليو ليا في les commentaires في اين بلاصة نقدر نديرهم، وعلى اش من شكل نديرهم، واش نخليهم هكا مجموعين ولا نلعب بهم نفرقهم، يعني ندير وحده هكا لتحت وحده الفوق وحده الوسط. المهم تتقولوا لي les commentaires ديالكم، قولوا لي واش نخليهم هكاك ناعسين ولا نديرهم هكا على طول، ما عرفتش انا. المهم غير يعجبوني، غير شفتهم عشقتهم، لقيتهم ب 90 درهم promotion، خديتهم. صافي واخا ما زعما بصراحة ما فكرتش كنقول غادي نشريهم غادي نعلقهم في هاد البلاصه، انا غير شفتهم عجبوني قلت كان تبان لي البلاصة ديالهم فين كاينه. صافي هنا حبيباتي دزت كنرد كل حاجه، داكشي اللي تقديت غادي نردو بلاصتو. رديت الخضره، ضربت واحد المسيحه لهداك المجر ديال الثلاجه، وغادي نبقى نرد كل حاجة بلاصتها. صافي هنايا رجعت كلشي بلاصتو، غادي ن partager معكم شنو غادي نجي ان شاء الله. البنات اللي باقا كتشوف الفيديو ديالي قلت لك ما تخليش ليا ناري يا البنات، ناري ناري البنات. صافي انا راه واقيلا صافي تصوطاو ليا الخيوطه. البنات خليو ليا commentaire وخليو ليا like. واشتركوا عندي في القناة ديالي. بغيت هذا الفيديو نلقى فيه بزاف ديال الاشتراكات منين ندخل. ايوا ما علينا حبيباتي، اللي دارت لي الاشتراك الله يعطيها الخير، الله يعطيها كل ما نوات في خاطرها ان شاء الله. ايوا حبيباتي صافي، انا غادي نرجع هادشي كلشي بلاصتو ونضرب واحد التجفيفه هكا للدار. ومهم انتم معايا صافي العشية ان شاء الله. هنايا ما بقيت صورت معكم والو، الكماله ديال حتى شي حاجه. انا دزت كما قلت لكم راني كنفطر عند ماما، وجدت هذوك les quiches فطيره، ايوا وخبيزات هكاك معمرين بالكفته والخص ودوك البريوات اللي شاركت معكم. ايوا حبيباتي هذا هو فطورنا، نتلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله.